وصايا مهمة للفتيات. أبو طالب ابن عبد المطلب الهاشمي القرشي، هذا الذي آوى رسول الله في صغره وناصر وحامى عنه في كبره وما غاب عنه إلى آخر لحظات حياته، هذا الذي حمل السلاح بنفسه ودجج آل هاشم بالعتاد حمية لابن أخيه المبعوث رحمة للعالمين، حتى آل بأبي طالب إلى نبذه مع أقاربه في شعب من شعاب مكة، فأصابتهم مجاعة قربت أجله، وكله لأجل ألا يمس رسول الله بسوء. وجاءت لحظة الفراق وبدأت بأبي طالب السكرات، فهرع رسول الله لعمه يريد إنقاذه من كفره، يريد انتشاله من شركه بلا إله إلا الله، فإذا بصاحب السوء أبي جهل على رأسه في سكرات الموت، فقال رسول الله لعمه: يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها عند الله. فنطق الفرعون بقوله: أترغب عن دين عبد المطلب؟ مذكرا له بالحمية الجاهلية العمياء في أصعب اللحظات وأضيقها، حتى مات على دين عبادة الأصنام والشرك بالله العظيم. أختي الكريمة، هذا أثر صحبة السوء على أبي طالب، ولنا فيها عبرة، فالذي كان يطري رسول الله قائلا: ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا، ختم حياته مؤمنا بالصنم مشركا بالفرد الصمد، ومات على شر الأديان لأثر صاحب السوء. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، وكل قرين بالمقارن يقتدي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. وقال بعضهم: قل لي من تصاحب أقل لك من أنت.